احنا نمثل الشيعة مثل مقتدى اللابس عمامة سوداء، البس قندرة، جبان، يأيد المظاهرات، وصار 13 سنة الى نواب ووزراء. لحد الآن المرجعية اعطت فتوى ما سحب نوابه ولا وزراءه. مجلس النواب جاب وزير الكهرباء يحاسبوه. جماعة مقتدى صوتوا ما يتحاسب، ماكو سرقات والكهرباء زينة. شيطان هم التهي بالبوك ويصدر البنوك لبنان. عمار الحكيم اللابس عمامة سوداء زنانة، خلي يطلع هويته وجوازه. جرو جرو، هذا حرامي باك فلوس والعمارات مال الجادرية. الحكومة تقول داعش شيشاني، صيني، باكستاني، أفغاني. زين من يحكم العراق؟ رئيس الجمهورية بريطاني، العبادي رئيس الوزراء بريطاني، رئيس مجلس النواب قطري، عمار الحكيم إيراني. فنفس الحذاء ونفس الحيوانات هم داعش الحقيقي. فكل من مشترك بالحكومة العراقية كلهم أولاد القحبة، أولاد زنا، ما بهم شريف، وخاصة اللابس عمامة سوداء واللابس عمامة بيضة المشترك بالحكومة. انزحى، خلي لك قندرة على راسك أحسن. 13 سنة اللابسين هاي العمايم سووا للشعب العراقي، ولحد الآن المشتركين بالحكومة بالكتل واصحاب الكتل كلهم حرامية، حتى العبادي حرامي. هذا السلاح ابو بكر البغدادي لم آلاف بهذا السلاح، اخطر من السلاح النووي. اذا العمامات الاثنين الله وكيلكم اكبر دولة يدمر هذا السلاح.